السلام عليكم. السلام. شلونك طيب؟ اخباركم؟ يلا محمد انا احلك. ها؟ احلك وين يا عبد الصمد؟ لا عبد الصمد 3 شهر سفر. سفر؟ اي. متى يجي؟ في 3 شهر 2 شهر بعدين. يلا هذا نخرج جديد؟ اي نخرج جديد. البس هذا انت، كيف البس هذا يا اخي؟ لا تلبس هذا، خلي هذا. ايوه لا بحلك، ابى احلك معلوم كيف حلك؟ ايوه يلا ثاني ثاني حلك هذا هنا، حلك حلك. ايش في قرقر؟ ثاني. ايش تسوي كذا؟ لا لا والله ما بدي. لا. انا خلي، لا، انا خلي. قول لي بابا، انا قول لي. لا كلي. يلا ايش في هذا؟ انت مجنون انت؟ لا ما ادري. لا تسوي حركات يا ترى، لا تسوي حركات، شوي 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 كذا، شوي كذا، ما في زيادة، معلوم؟ أيه. يلا ايش هذا؟ مويه؟ ايش هذا؟ هذا ملح، مويه، مويه ملح هذا، لا هذا مويه ملح هذا، നല്ല വെള്ളം. هلا والله. كويس كويس. ملح هذا، ملح هذا، ملح، ما في نظافة. sorry، ايش sorry. هذا حلاك؟ ايش هذا؟ sorry ما بابا. في، ما في شغل معلوم، ما في شيء معلوم لا يعني. انا خلاص شوي انا سلام. يلا ما في معلوم، ما في معلوم. معلوم معلوم. بعدين ايش انت عن ريحه؟ هذه ريحه، ايش هذه ريحه؟ هذا انا سوا سوا شور اكل بابا انا. نعم. شور. ايش شور؟ انا شور؟ لا أنا، ولا انت شور؟ انا شور بابا. ليش انت شور؟ ها؟ لا. ليش شور هذا؟ لا هندي. هو كلام شور هو. لا، لا. هندي شور. مين شور، انا ولا انت؟ لا انا شور اكل لا. سوا سوا سمك اكل. وش اكل سمك؟ لا اكل هندي. رز. اكل رز. رز. رز اكل. اكل بس. طيب هذا كلام محمد، كلام هذا شور حرامي علي بابا يعني. لا انا عادي اللي شور انا اكل. كلام اختلاف يعني، sorry بابا. ما في كلام شور يعني، انا زعلان بعدين. هذا ما في معلوم شغل، إيه، أنا ما معلوم. شكل، ما في معلوم. معلوم نفر جديد. ايش جديدة؟ اي معلوم. الله، ايش هذا يا اخي؟ ايش في، ايش في هذا؟ ايش في هذا؟ ايش في هذا؟ انت معلوم شغل ولا ما في معلوم؟ انا انا معلوم. بابا. معلوم. ايش هذا الحين؟ هذا ايش تسوي هذا؟ مع ان النظارات خربان انا. انا بابا هذا جديد نفر هذا. ليش هذا تسوي؟ ايش تسوي هذا؟ ها؟ انا شوية انت ما في حلاك انت، لا انا انت ما في حلاك، انا معلوم انت حلاك. انا ما في الا هذا ما في حلاك. جديد، انا جديد. ها؟ حلاق جديد. حلاك جديد؟ كل معلوم هذا حلاق. يعني حلاك جديد يعني ما حلاك جديد، هو ما في شغل بداية. انت وش الشغل؟ وش الجنسية انت؟ هندي؟ هندي ايوه. وش الشغل كيرلا كيرلا. كيرلا. أيوة. كيف كيرلا؟ نفر كويس هذا كيرلا. ليش اسوي هذا كيرلا؟ كيرلا. انت وش الشغل فيه؟ حلاق. انا لا انا كيرلا typing. وش typing يعني؟ typing rubber. وش rubber؟ سجل سين سين شكل اليب والكتب. يعني انا شجر، هذا انا شجر؟ لا افكر انا انسان انا. ايوه. كيف حليب يجي؟ كيف حليب؟ معليش sorry بابا. انا ما ابغى شغل هذا، شغل هذا خربان تعبان هذا، ما ابغى شيء، خلاص ما ابغى. يلا مشينا. அப்படி ഞാൻ പറഞ്ഞാൽ എനിക്ക് ഇതൊന്നും അറിയില്ല, ഈ പണി അറിയില്ല. ഞാൻ പറഞ്ഞല്ല എന്നോട്. ഞാനും ഇങ്ങനെ പണി പഠിച്ചതല്ലേ. പണി എങ്ങനെ പഠിച്ച അയാൾ കണ്ടില്ല, കഴിഞ്ഞ പ്രാവശ്യം വന്നിട്ട് ഒരുത്തന്റെ ചെവി മുറിഞ്ഞിട്ട് 500 റിയാലിന്റെ ആശുപത്രി ഫീസ് വാങ്ങി. ഞാൻ നാട്ടിൽ ലോഡിങ്ങാരനെ, ഞാൻ ഇവിടെ വന്നിട്ട് പണി പഠിച്ചതല്ലേ. ലോഡിങ്ങാരനെ റബ്ബർ വെട്ടുന്ന മാതിരിയാണ് ഈ മുടി വെട്ടുന്നത്. എനിക്ക് പൈസ പാവട്ടെ, ഞാൻ നിർത്താം, എനിക്ക് ഗൾഫും വേണ്ട ഒന്നും വേണ്ട, എന്നെ നാട്ടിൽ കയറ്റി വിട്ടാൽ മതി. അപ്പൊ വന്ന പൈസ മുതല ഇതാക്കണ്ടേ? പൈസ ഒന്നും എനിക്ക് പ്രശ്നമില്ല, എനിക്ക് നാട്ടിൽ കമ്മിട്ടില്ല.